once again. عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديدة وموضوع جديد. اليوم اخترت باش نحكي على الصغيرات كالعادة، اللي عمرها ما بين 5 و6 و7 سنين، اللي هو عمر دخول المدرسة، عمر سنة أولى ابتدائي ولا بخوميغ اني بريمير، واللي عندهم صعوبة في القراءة، لا ديسلكسي. علاش اخترت باش نحكي على لا ديسلكسي؟ على خاطر فما برشا ناس ماهمش فاهمين شنو معناه ان انفون ديسلكسيك، شنو معناه ان انفون ما ينجمش يقرا. ديما فما حتى دي بارون مش في بالهم اذا كان ولده ولا بنته ما يعرفش يقرا، سيكو هو نيفو نتاعو هابط، ولا ما يفهمش، ولا ماهوش عامل مجهود، ولا ما يحبش القرايه. الوغ كو هو حكايه اخرى بالكل، معناها حكايه سي ان ديسفونكسيونمون او نيفو دو سيرفو. معناها اذا كان ولده تعطيه جمله ولا كلمه باش يقراها، فما اون زون في السيرفو نتاعو كي نو ساكتيف با، ما تمشيش كومبليتمون، ما تخدمش، كيما لو بروبليم دو لا ديسكالكولي اللي هي متعلقه بالحساب. فما برشا ناس زاده كيف كي تعطيهم الحساب والكالكول مونتال وكل شيء، عنده زون في مخه ما تمشيش. دونك فما ناس سيونتيفيك، فما ناس ليتيرير، فما برشا انواع. معناها ربي عطانا دماغ صحيح وسيرفو، ميم الادمغه نتاعنا ماهيش كلها كيف كل واحد وكيفاش. دونك شنيا لي سيمبتوم تاع لا ديسلكسي، وشنيا الاسباب نتاعها، وكيفاش نعالجوها، وشنو نعملوا. تابعوني باش نحكيو مع بعضنا، باش نتابعوا مع بعضنا. دونك باش نبدا بلي سيمبتوم تاع لا ديسلكسي. كيفاش تعرف بنتك ولا ولدك عنده صعوبه في القراءه؟ دونك لونفون ديسلكسيك يغلط ما بين الحروف، ما يعرفش، ما ينجمش يفرق ما بين مثلا الجيم والحاء والخاء، يشوف فيهم كل كيف، ما يعرفش الصوت نتاع كيفاش يخرج الصوت نتاع الحرف. والا بالفرنسي مثلا ما يفرقش ما بين الدي والبي، ولا البي والكيو. بالنسبه ليه هو يشوف فيهم كيف. ماهيش سي با ان بروبليم دو فيزيون، مي كيما حكينا لهنا سا سباس ايسي دون لو سيرفو. لونفون ديسلكسيك كي يقرا الحروف مثلا شهر هذا ينجم ينساهم الشهر اللي بعده تو سامبلومون. كي تعطيه باش يقرا كلمه ولا حرف يبدا يهجي بالسيف ينطق فيها، ينجم ينحي لك حرف، ينجم ينحي لك كلمه كاريمون جوست باش يتفاداها ولا باش ما يغلطش. لونفون ديسلكسيك يحب له برشا وقت باش يحفظ انشوده ولا غنيه، يحب له برشا وقت باش يفهم قصه مثلا. حتى كي تطلب منه باش يعاود لك قصه بعد ما تقراها له، ما يعاودلكش لي ديتاي، ولا ما يعاودها لك جمله، ينجم ينساها كاريمون. دونك هذوما لي سيمبتوم تاع لونفون ديسلكسي. وهذايا اونتر بارونتيز ما عنده حتى علاقه بالذكاء، ولا يعني صغير كي نجم يكون ذكي ونجم يكون اكتيف ما شاء الله، مي هذه المشكله نتاع لا ديسلكسي مشكله اخرى ما عندها حتى علاقه بالذكاء. دونك كيفاش لي كومبليكاسيون اللي يصيروا للصغار بسبب لا ديسلكسي هذه، كل واحد وكيفاش سا ديفير دان انفون ان اوتر. فما صغير يحس بروحه مختلف على اصحابه، والا ماهوش كيما اصحابه ولا اقل نيفو، دونك ياثر عليه برشا نفسانيا، ويولي يحس روحه مش كيما اصحابه. دوكو يولي روتيري وحشام، وما عادش يحب يشارك في الكلاس، وما عادش يحب يعمل صحبه مع اصحابه، يولي ماهوش سوسيابل. وفما صغير بالعكس يولي اغريسيف، يولي عنده بروبليم دو كومبورتمون. دونك بعد ما عرفنا لي سيمبتوم ولي كومبليكاسيون تاع لا ديسلكسي، كيفاش نلقاو حل للمشكله هذه، كيفاش نعالجوها؟ بالنسبه لي انا ديكو تفيق بولدك عنده صعوبه في القراءه، il faut pas retarder le diagnostic. كل ما يكون بكري كل ما يكونوا لي ريزولتا فافورابل والنتيجه احسن، وما تزيدش تعقد الامور. بالنسبه لي بارون، اول حاجه تعملها تمشي تقابل المعلم تاع ولدك ولا المعلم، تحكي معاه، تشوفوا كيفاش مع بعضكم باش تعاونوه يحسن من مستوى القراءه نتاعو. حاجه اخرى زاده، اذا كان عندك تابلت ولا اورديناتور في الدار، خليه يستعمله، على خاطر ليكران كل ما يكون اوضح واكبر، وكل ما يكون فيه الوان، كل ما صغير ينجم تسهله باش انه يحفظ الكلمه ولا الحرف. اقرا له برشا كتب زاده في الدار، كما حكيت في فيديو قبل. القرايه تعاون برشا باش انه يحفظ كلمات جدد، باش يخزن لو ماكسيموم دو فوكابولير. زاده شجعوه مورالمون، ديما حاول تعاونوا، حاول
تخليه يحس بروحه اللي هو ينجم يقرا، ماهوش ما فماش فرق ما بينه وبين الصغار الاخرين. بالنسبه للمعلمين زاد المسؤوليه نتاعهم كبيره برشا، لازمهم برشا يعملوا على سوبور مورال، يشجعوا الوليد ولا البنيه، ما يضحكوش عليه سورتو، يعطيه اكثر وقت باش يعمل الاكزرسيس نتاعو ولا الدوفوار نتاعو، ويحسوا اللي هو ينجم واللي هو قادر باش انه يحسن من النيفو نتاعو. كي تكتب على السبوره المعلم حاول تكبر في الخط نتاعك لو ماكسيموم، حاول خطك يكون واضح باش ما تزيدش تشوش الامور على لونفون ديسلكسيك. كيف حاول توفر له انفيرونمون ملائم باش تقوي له نقاط الضعف نتاعو. اذا كان هو حشام حاول تخرجوا التابلو، حاول تخليه يكتب حتى كي يغلط ميسالش، شجعه مش لازم نطيحوا له المورال. اذا كان عندك مثلا اكسرسيس دو ديكتي حاول تخليه ينسخ مثلا يلغو كوبي، مش لازم يعمل ديكتي كامله. اذا كان عندك مثلا ان تيست حاول تزيد له في الوقت على اصحابه، كم صار تنجم تعاونوا وتطلع له المورال. دونك في الاخر الحاجه اللي حبيت نوصل لها واللي حبيت نوصلها لكم اللي لو بروبليم دو لا ديسلكسي ولا صعوبه القراءه راهي عمرها ما كانت عائق بالنسبه للصغير. صحيح تنجم تاثر على لي نوت نتاعو ولا على المردود نتاعو في القرايه، مي حاولوا تعاونوه معناها نفسانيا، حاولوا ديما تشجعوه، ما تخليش الحاجه هذيك تاثر عليه. وراهو لونفون ديسلكسيك راهو بارع في برشا حاجات اخرين، نجم يكون باهي في الرسم، نجم يكون باهي في لي طرافو مانويل، نجم يكون سيانتيفيك اكثر من ليتيرير. دونك شجعوه في الحاجه اللي يعملها وبطريقه اسهل وبطريقه تعاونوا باش ينجم يخلط على الناس الاخرين. فوالا دونك ان شاء الله عجبتكم الفيديو بتاع اليوم، وان شاء الله استفدتوا، وتابعوني ديما في فيديوهات جايين.